السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ردت انبه على حاجة، اللي هي قناتي راح تصير الماينكرافت، عبارة عن ماينكرافت، يعني قناة ماينكرافتية. ف yep شباب، قناتي راح تصير شروحات ماينكرافت واشياء ولعب mini games ولعب مع المشتركين ماينكرافت. طبعا راح اخلي برنامج تحت بال description اللي اكون دائما متواجد بيه، فاذا انت قاعد تتابعني وعندك ماينكرافت 0.15.2، قبل روح على البرنامج وحمله، وانت بس شوف يعني مكتوب عرب فقط او عراقي فقط، روح دوس عليه قبل يعني، وانت وتروحن على الاصدقاء او ال friends، ما ادري شنو هاي. المهم يم راسين، روح دوس على الراسين هذول، تلقى اول شي دوس عليه وتلعبوا يعني، وتنتظر شوية وتلعبوا يعني ويا ناس. طيب، طبعا وقفوا لي الشرح. هسه نبتدي بالشرح. هذا اسم البرنامج، تيجي تدخل عليه، انتظر شوي البرنامج معلق. طيب، بس راح يفتح لك افقي، يعني افقي ما ادري شنو. المهم ننتظر برنامج، ما ادري ايش بيه. اخ، المهم افتهمتوا انتون السالفة كلها، نوخرها ونرجعها. اقفوا لي شباب. ف yep شباب، اتوقع انتم عرفتم بعد الفكرة. راح يصير قناتي الماينكرافت، لقلقة ما عليكم، راح تصير قناتي ماينكرافت والعب ماينكرافت واسوي العب mini games ماينكرافت، اسوي عالم ماينكرافت، العب ويا ناس يعني ويا اخوي. طبعا ويا اخويا ويا ناس، مرات ويا اخويا مرات ويا ناس. طبعا yep، اذا تشوف ومو تعرف السالفة، قدمت الفيديو، راح تصير قناتي ماينكرافت، لان اشوف ان هواي يلعبون ماينكرافت يحصلون اشتراكات اكثر مني. مال القناة العادية تحصل باليوم وكم اشتراك، كان ما انطفت. المهم وراح تصير قناتي بصورة skin ي هذا. ف yep، اذا حبيتوا اني اسوي قناة ماينكرافت، بس ماينكرافت حلوة، يعني اسوي mini games واشياء ماينكرافت ومونتاجات ماينكرافت. Yep، راح اسوي مونتاج ماينكرافت. ما راح اسمي قناتي يعني غير اسم جعفر ميسي، راح ابقي اسم جعفر ميسي. يعني هو تعرفون انتم قناة ماينكرافت، بس ما اقدر اغيرها اسم القناة، ولا اقدر، ما ابي حل انشئ قناة جديدة. ف yep، راح تصير قناة ماينكرافت، واذا عجبتكم الفكرة، دوسوا like، واذا ما عجبتكم دوسوا dislike، واذا حابين لا تدوسون dislike، يعني دوسوا like وقولوا شو اسمه، وقولوا خلي جعفر يلعب ماينكرافت. اللي معي like اكتبوا وش اسمه، يعني كتب بال comment معاك او شيء زي كذا. ف yep، اتمنى ان عجبتكم الحلقة، وراح اصور فيديو ورا هذا، يعني مو ورا هذا، باكر اصور فيديو mini game ماينكرافت. فلا تنسوا ال like والاشتراك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.